كنتمنى تكونوا في صحه جيده، ورجعنا معكم فيديو جديد ووصفه جديده ان شاء الله. غادي نحضر معكم الفقاس بريستيج اللي كيجي الصراحه رائعه. وحنا على الصراحه كنوجدوا العيد الفطري ان شاء الله، يعني الحلوى اللي باغا توجد الحلوى ان شاء الله. كنحتاجو دائما على بركه الله 6 ديال الحبات ديال البيض، دائما كيكونوا بحراره المطبخ، ما كنهزوهمش من الثلاجه ونديروهم. وكنحتاجو الزلافه ديال السنيده، وكنحتاجو كذلك الزلافه ديال الزيت، وكنحتاجو 2 خمارات ديال بيكين باودر دائما ما يعادل 16 غرام، وكنحتاجو شاصيه ديال الفاني ما يعادل 7.5، وقبيصه الملح دائما لتصحيح الذوق، وكنحتاجو اللوز افيلي للتزيين من الفوق، وكنحتاجو اللوز والقرقاع اللي كنديرو الصراحه لداخل. وكنتمنى دائما انكم تتبعوا الفيديو من الاول حتى الاخير باش تعرفوا جميع المراحل. نكمل معكم المكونات. وكنحتاجو نص كاس ديال الحليب العنبه دائما، ونص كاس ديال ما زهر. بالنسبه للدقيق ما غاديش نقول لكم العبار، حيت من دقيق لدقيق كيختلف، كتختلف وعلى حسب حتى الحجم ديال البيض. واخا نعطيكم العبار ديال الدقيق، حتى البيض كيختلف واش صغير اولا كبير، دونك الدقيق غديروا على حسبكم نتوما. وكنحتاجوا كذلك 2 حبات ديال البيض و2 نسكافيات، ها هما. يعني حيت البيض غادي نحتاجو في لاباط باش كنثبت اللوز والقرقاع، باش كنثبتهم. وكنحتاج نيت البيض باش نديرو من الفوق ان شاء الله. على بركه الله غادي نبداو نديرو البيض ديالنا. بسم الله. منين درنا 6 البيضات ديالنا غادي نديرو شاصيه ديال الفاني، وغادي نديرو زلافه ديال سنيده، وكنخلطوه مزيان حتى كتولي لنا بحال الكريمه. هيا بعد ما انسجمت لينا البيض مع سنيده مزيان والفانيلا، في هذا الاثناء غادي نديرو دائما زلافه ديال الزيت، خلطنا الزيت ديالنا يعني كتنسجم مزيان مع الخليط، يعني ما كتبقاش الزيت ما كيبقاش سنيده. في هذا الاثناء غادي ندير نص كاس ديال الحليب، دائما كنعبر بكيسان د العنبه، وغادي ندير نص كاس ديال ماء الزهر، في هذا الاثناء بعد ما خلطت كل شيء داك الحليب اللي درت وما زهر، هذا الاثناء غادي ندير الدقيق. كما قلت لكم الدقيق ما نقدرش نعطيكم العبار، حيت على حسب من البيض كيختلف الحجم وتا الدقيق، يعني كل واحد كاين اللي كيشرب كاين اللي ما كيشربش. بسم الله. في هذا الاثناء غادي نديرو خماره ونص، حيت دابا الحال سخون شويه ما بقاش بارد، يعني باش ما يتشققش معكم في الفران. ها هي خماره الاولى، الثانيه راه ما غنكملهاش، راه غادي ندير غير النص. ها هي راه درت معكم غير النص. صافي وغادي نكمل، ما بغيتش باش يجيكم الفيديو طويل، انا غادي نجمعو وغادي ندوز معكم ان شاء الله. هي العجينه ديالنا منين جمعناها راه دخلت ليا كيلو ونص، كيلو و600 غرام، كيلو ونص وكاس العنبه من الفوق، يعني كيلو و600 غرام اللي دخلت ليا ديال الطحين. كنفرقوا على 4 ديال المقاطع، يعني ها نتوما كتشوفوا كل مقطع بهذا الحجم هذا باش كيجيونا لي بودان ديالنا عامرين. صافي في هذا الاثناء راه غادي نديرو فوق بابي كويسون، يعني كندير غير شويه ديال الطحين صافي، وغادي نسرحها ان شاء الله. ها هي في هذا الاثناء كنشدو
العجينه ديالتنا كنحطوها فوق بابي كويسون، كنديرو غير شويه ديال الدقيق، راه كتخدم معنا بسهوله. يعني ها نتوما راه ما كان ملي كندير الدلاك راه ما كيلصق ما حتى حاجه. كنكون دايره غير البيض فقط، ما كنديرش الصفر، البيض وكندير نيسكافي. عندك الاختيار، بغيتي ديري نيسكافي كديريه، بغيتي ديري الكاكاو كديريه. الدور ديالو انه هو اللي كيثبت لنا الكركاع واللوز، وفي نفس الوقت كيعطينا داك الاحمرار. ملي كيتقطع الفقاس كيعطينا واحد الاحمرار فيه. ها نتوما كتشوفوا ها هو منين درنا البيض. في هذا الاثناء غادي نديرو الكركاع واللوز، غنبدا نثبتو. بسم الله. كنديرو دائما صف ديال الكركاع وكنديرو حداه صف ديال اللوز. ها هو درنا الكركاع، في هذا الاثناء غادي نديرو اللوز معاه. غنعاودو في هذا الاثناء نديرو الكركاع. منين درنا ليه اللوز والكركاع كامل، يعني كنديرو غير بشويه. ها هو يعني الاولى كنثبتوها بيدينا شويه بهذه الطريقه هذه، كنثبتوها يعني صافي وكنبدا نروليو. ها هي راه ساهل، واحد الحاجه اللي هي ساهله. يعني انت كتدفعي وانت كتزيري العجينه ديالك. هاد الاثناء ها هما ساليت يعني داك القوام عطاني 4 ديال الليبودان ديال البيض فقط، وكندير ليه دائما نيسكافي. عندكم الاختيار نيسكافي اولا الكاكاو المر، وكنبدا ندهنهم من الفوق. دائما كنركزوا على الجوانب باش ملي كتحمر ما كتجينا تحميره كلها مقاده. ها هو باش ما يجيكمش الفيديو طويل، في هذا الاثناء اين فوا كنديروا ليه نيسكافي والبيض كنشدوا ليبره وكنتكوه كامل، كنهبطوها فيه حتى لتحت. ها هي كتهبط ليبره حتى لتحت باش الفقاس ديالنا ما كيتشققش. ويعني واحد السر من اسرار باش يجيك الفقاس دائما ناجح، ملي كنديروه في الفران، يعني سيرتو في الفقاس كنخليو الفران محلول، واللي عندها دائما الفرن الكهربائي مره كتحليه حتى كيتنفس كيخرج داك الصهد، عاد تعاودي تسديه باش ما كيتشققلكش الفقاس ديالك، حيت ديك الحراره هي اللي كتخلي الفقاس كيتشقق لينا. ها هو راه تقبتو كامل، هانتوما كتشوفوا كنهبط ليه برا حتى لتحت صافي. وغادي نشدو في هذا الاثناء اللوز ايفيلي. ها هو وكنبدا نديروه راه مع البيض كنبدا نثبتوه غير بصبعنا مع داك البيض ونسكافي، راه كيجي في البلاصه كيلصق معاه.
وكنتمنى العيد ان شاء الله يدخل عليكم بالصحيحه والسلامه نتوما ووليداتكم، وباش ما تمنيتو ان شاء الله. ها هو رمضان غادي كيطير، هذاك النهار كنقولوا رمضان. ها هو رمضان ما شاء الله غادي كيطير، غير الصحه والسلامه وصافي. هانتوما كما كتشوفوا راه كنثبتوه كامل غير بيدينا حنايا، راه في البلاصه كيلصق. ها هي كما كتشوفوها، غنوريها لكم من الجوانب. ها هي كتجي كلها فيها اللوز صافي. وغادي نكملوا بالنسبه غنكملوا اللاطه ديالنا كما قلت لكم. وفي هذا الاثناء ها هو ساليته كامل. في هذه اللحظه غادي ندخلوا الفران. هانتوما كما كتشوفوا كيجي بهذا الشكل هذا. ها هو كما قلت لكم دائما الفران كيكون بارد، ما كندخلهاش للفران سخون. وإلا كان الفرن الكهربائي كنجلسوا شويه وكنبدا نحلو عليه حتى كيتنفس باش ما كيتشقق ليناش بزاف، يعني حيت ديك الحراره هي اللي كتخلي الفقاس يتشقق صافي. وكنخليوه يطيب على المهل بعافيه مهيله بزاف. غتشوفوا راه ما كاين لا كوسو لا حتى حاجه، راه جبتو مباشره من الفران لهنايا. هانتوما غتشوفوا ها هو راه رقيق. شتو كي كتجي دوك المكسرات لداخل، يعني راه رقيق بزاف، يعني راه ما كنقطعوش غليظ. ها هو باش نعرفوا العبار كنديروا دائما صبعنا وكنقطعوا عليه. الفقاس ديالنا الصراحه راه كيجي رائع، يعني بالنسبه منين درتو في الفران يعني راه كندير بوطه مهيله باش كيتحمر من الداخل. هانتوما كيف كتشوفوا التحميره ديالته. ها هي ها هو كيجي، يعني كيجيو دوك المكسرات الصراحه الكركاع واللوز صراحه كيستحق التجربه. يعني شتو كيلو و600 غرام ديال الدقيق راه خرجت لنا ما شاء الله التفصيل ديال الطوس عامر. ها هو كي كتشوفوه، يعني راه خرجت لنا تفصيل ما شاء الله عامر ومقبب من الفوق. يعني وكنتمنى ينال الاعجاب ديالكم، وكنتمنى دائما الوصفات ديالي ينالوا الاعجاب ديالكم. وشكرا الاخوات دائما اللي كيدعموني، كنقول لهم شكرا لكم بزاف، وشكرا على الدعم ديالكم المستمر، وشكرا على لي لايك ديالكم. ودائما كنقول لكم عواشركم مبروكه قبل اي واحد ما يقولها لكم. الى وصفه مقبله ان شاء الله.